السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم وصفه جديده اللي هي طارت بالحامض كيف ما كتشوفوا معايا مع الكريمه ديال الحامض. صراحه كتجي رائعه وهشيشه ولذيذه بزاف. صراحه الا جربتوها ما تبقاوش تستغناو عليها. بالنسبه للمكونات بسيطه وموجوده في كل بيت. غادي نحتاجوا لهاد الوصفه هذه جوج ديال البيضات، وغادي نحتاجوا 80 غرام ديال سكر سنيده كيف ما كتشوفوا معايا. هذا هو قياسه بالكاس ديال العنبه. بالنسبه للنشا 35 غرام، تقدروا تعبروها بالكاس كذلك ديال العنبه على هذا القياس هذا. وبالنسبه للحليب غادي نحتاجوا 450 غرام مليلتر ديال الحليب. انا عبرته بالكيسان جاوني 2 كيسان والثالث الا ربع. بالنسبه للحامضه غادي نحتاجوا حامضه وحده قشورها والعصير ديالها كذلك. تابعوا معايا الطريقه على بركه الله. اول حاجه غادي نبداو بها هي النشا والسكر، كنخلطوهم مزيان ومن بعد كنضيفوا عليهم البيض كنخلطوه مزيان، ومن بعد كنضيفوا الحليب الكميه كامله اللي عندنا. من بعد كنضيفوا العصير ديال الحامضه اللي كنا شفنا من قبل، وكذلك غادي نضيفوا من الفوق القشور ديال الحامض باش تعطينا النكهه قويه لهاد الكريمه هذه. ومن بعد كنحطوه فوق النار. طريقه الطياب ديال هاد الكريمه شبيهه باللا كريم باتيسيير. كنبقاو نحركو حتى كيعقد الخليط. من بعد ما وجد لينا الكريمه ديالتنا على هذا الشكل هذا كنحطوها في اناء وكنخليوها تبرد، وضروري نغطيوها مزيان من الفوق باش ما ديرش لينا هذيك القشره من الفوق. بالنسبه للعجينه ديال الطارت غادي نحتاجو 400 غرام ديال الدقيق و3 ديال البيضات و110 غرام ديال الزبده. وكذلك بالنسبه للسكر سنيده 110 غرام، جاء هذا القياس هكا في كاس العنبه. بالنسبه للخمارات 2 خمارات قياس 8 غرام في الوحده. الطريقه كالتالي. بالنسبه للعجين ديال الطارت ديالنا كيكون على هذا الشكل هذا، كيكون قابض شويه. بالنسبه للمول اللي غادي نستعمل انا هنا هو هذا كيف ما كتشوفوا معايا. ضروري غادي ندير هذا الورق هذا باش ما يلصقش لنا. كندير الكميه الكبيره لتحت وكنخلي واحد الكميه نزوق بها من الفوق. بالنسبه لهذا العجين نقدروا نسرحوه بالمعلقه بايدينا. لكن عندكم رولو صغير، انا ما متوفرش عندي، هذاك الشيء علاش درت ايدي. ومهم النتيجه كتكون وحده. ومن بعد ما غادا نسرح هاد لاباط مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. غادا نضيف عليها من الفوق الكريمه اللي كنا حضرنا من قبل على هاد الشكل هذا. كنحركوها ونوضعوها وكنخليو الجوانب ما كنوصلوش لهم الخليط باش من بعد نقدروا نديروا فيها العجينه المتبقيه اللي خلينا باش نسدوها من الجناب على هاد الشكل هذا. وكنخلي واحد الكميه قليله باش كنزوقوا بها. هذه هي الكميه اللي خلينا باش نزوقوا بها من الفوق.
الطرد ديالنا وجدات دابا غادي ندخلوه طيب على درجة حرارة 180 مدة تقريبا نص ساعة، كتكون على هذا الشكل هذا. دابا غادي نحاولوا نحيدوها من المول ونحطوها في طبق تقديم ونزوقوها باش تشوفوا الشكل ديالها النهائي. في المرحلة النهائية غادا نغطي الطرد ديالي كامل ببودرة السكر، وغادا نرجع نضيف ليها شوية ديال الكريمة اللي حشينا بها من قبل على هذا الشكل هذا باش كتجي واضحة وبينة من الفوق على هذا الشكل هذا. كنبقاو نعمرو ونعاودو حتى كنوصلو لهذيك النتيجة حنا اللي بغينا. هذا هو الشكل النهائي ديال الطرد بالحامض اللي حضرت معكم اليوم. كنتمنى الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشاركوها مع جميع اصدقائكم واحبابكم اكيد. واللي مازال ما دار اشتراك كنتمنى يضغط على الزر ديال الاشتراك وكذلك الجرس، وما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم واللايكات ديالكم مع وصفات جديده باذن الله.